Coucou mes princesses, j'espère que تكونوا كامل bien, en bonne santé ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد ال sablé prestige بزاف هايل، بزاف بنين، tendance. ما كاش هاد le modèle، خرج من عند الاميرة حصري وسميتو صابلي الاميره، sablé princesse. Alors mes princesses، هاد les motifs، ايما على les motifs، هاد les motifs voilà خدمتهم بهاد les moules. هذاك le moule vert اللي راكو تشوفوا فيه بزاف هايل وراه يخدم بزاف les motifs اللي راهم en tendance. شريتو ب50,000، bon نحالي 5000، خلاهولي 45,000. وهذا ال rose نتاع les fleurs شريتو 35,000، عنده شوية مني شريتو، normalement دوكا راهم زادو. Donc لي يخدموا ال gâteau profitez مادامهم راهم هكا، على بالي بلي راهم غاليين mais profitez parce que رايحين يزيدو يغلاو. Voilà mes princesses، le sablé تاعي. Bon، هذاك le tour اللي راك تشوفوا فيه لتحتا انا ما كملتوش حتى الاخر، normalement ندور على كامل حبه، mais juste انايا حبيت قلت نسيي هاد الموديل اذا جا شباب باش نولي نخدمو في les commandes. Genre درت juste un modèle كيما يقولوا échantillon هكذا. شوفوا يجي بزاف هايل، même décor تاعو جا بزاف هايل، نتوما حبيتوه. الوصفة ما فيها والو mes princesses، سهلة مهلة. نسحقو هنايا 125 غرام نتاع الزبدة. نعطيكم astuce mes princesses، bien sûr دوكا رانا في الشتا والزبدة تاعنا تكون جامدة، surtout كي نحطوها في فريجيدير تكون حاكمة روحها très très bien. La première astuce اللي هي تقدري ديري قدرة وكسكاس، هذيك القدرة ديري فيها الماء يغلي وتحطي الكسكاس من فوقها، تحطي البواطة تاع الزبدة تاعك داخل هذاك الكسكاس وتخليها تولي لك بدرجة حرارة الغرفة وتخدمي بها. La deuxième astuce، ديري كيما درت انا، 125 غرام ديريهم في كاسرونة، تسخني الزبدة تاعك، ذوبيها، تحطيها هكذا في bol، تخليها تاخد هذيك la texture كيما نقولوا بدرجة حرارة الغرفة، تولي comme une pommade، ومن بعد تخدمي بها. نسحقو حبة نتاع بيض، مغرفة كبيرة نتاع sucre glace مع راس نتاع مغرفة نتاع la vanille، وهذيك الزبدة بعد ما كانت بدرجة حرارة الغرفة كانت une pommade. حباباتي هنايا لحبيتو ضعفوا la quantité، ضعفوا برك la quantité نتاع الزبدة، اما الباقي sucre glace خلوه كيما راه والبيض خلوه كيما راه. هاد الوصفة بزاف اقتصادية، نديرو فيها برك حبة نتاع بيض، هاد الصابلي يجينا بزاف هايل. Donc الزبدة هي اللي راهي طري فيه، البيض juste باش يحكم لنا العجينة، هذا ما كان. Bien sûr الحبة تاع البيض تاعك تكون بدرجة حرارة الغرفة. اذا ما كانتش بدرجة حرارة الغرفة سخني شوية ما، حطي هذيك البيضة تاعك، دوريها غير شوية، juste ما تاخد هذاك الدفا، تنحلها البرودة، نحيها، نشفيها وحطيها. نزيدو الفرينة حباباتي حتى وين تلايم منا العجينة نتاعنا، العجينة تاع ال sablé bien sûr تكون طرية. نزيدو عليها ملعقة نتاع خميرة كيميائية، خميرة الحلويات. Bien sûr الخميرة ما نديروهاش directement contact مع العجينة، نخلطوها مع شوية فرينة. Voilà la texture نتاع la pâte تاعنا تجينا طريه، ما تيبسوهاش بزاف parce que ال sablé تاعكم يجيكم يابس. L'astuce، حطي sachet في ال plan travail تاعك ma princesse، غطي حطي هذيك العجينه، غطي بال sachet وفتحي العجينه ديالك. العجينه ما تفتحيها رقيقه بزاف، ما تفتحيها خشينه بزاف. Bien sûr ال four تاعك راهو يسخن على 180 درجه. اللي ما عندهمش درجات في ال four تاعهم نقصولو، يعني يكون نار هادئه. L'astuce la troisième ma princesse اللي هي هاد القالب حطيه فوق ال sachet وقطعي، شوفي الحبه تاعك كيفاش تجيك هايله وتجيك متساويه. علاش؟ Parce que généralement كي تحطي القالب تاعك، le moule ديالك، juste فوق العجينه تاعك، كي يطيب الصابلي يجيكم لداخل شغل محفور. بهاد l'astuce ما يجيكمش محفور mes princesses، يجيكم هايل. نروحو للطليه تاعنا، نديرو نص ربع كاس نتاع الزيت، فنجال عفوا، نص ربع فنجال تاع الزيت. انا هنايا كيت بالفنجال تاع لاتاي. نروح نزيد نفس الكمية مزهر. الطلية البنات الكيلة بالكيلة، ما تزيدو ما تنقصو، كيلة بكيلة. هنا برك القارص. رايحة نقص شوية في الكيله باش ما تجينيش الحموضيه بزاف. Alors درنا نص ربع كيله نتاع الزيت، زدنا نص ربع كيله نتاع مزهر، نزيدو شوية قارص، عصير الليمون، نخلطوهم très très bien. Bien sûr بلا ما ننساو le nacré blanc parce que الطليه تاعي حنديرها بيضه. هنا كان عندي nacré liquide وزدت شوية nacré en poudre. هاد les nacrés ماشي غاليين البنات، كاين تاع الميزان تقدروا تشروه 5000 يشد لكم، surtout صحاب les commandes يشد لكم حاله ويخدم لكم حاله، يعني الطليه تاعكم يلونها لكم بيضة تهبل. Voilà mes princesses، نخلطو très très bien ومن بعد نروحو نزيدو le sucre glace هنايا ونخلط ونشوف الطليه تاعي، la texture تاع الطليه تاعنا. Bien sûr ما تكون جارية بزاف، ما تكون حكمه روحها بزاف. كي نرفدها تجيني تتقطع، شوفوا تهبط ويبدا تتقطع هكذا، هذه هي la texture. صابلي تاعي بعد ما طابلي من تحت طيبته من الفوقه، لصقته ب chocolat à tartiner. هنا كنت حابة نلعبها شاطرة نطلي فوق يدي، ومن بعد ما خرجتش عليا رحت جبت زوج فراشط، حطيت الصابلي تاعي وطليتهم. شوفوا الطليه شحال تجي بيضة وتجي هايلة، وهذيك la touche تاع القارص تخلي لكم الطليه تاعكم تجيكم بنينه، يعني هذاك السكر ما يغلبكمش في ال goût تاعو كي تاكلوه. نطليهم هكذا très très bien، نحطهم فوق ال grillage، نخليهم يقطروا لي très très bien. Voilà هاد les moules اللي كنت خدمت بهم تعاودت la vidéo، لا علينا. وبعد ما كملتهم لصقت هادوك les motifs البنات. شوفوا صابلي تاعي شحال يجي شباب وشحال يجي هايل. قلت لكم tendance راح ديروا به حاله هاد العام، على بالي في العيد في العرس راكو رايحين تقلبوها بهاد الصابلي، وتجي la pâte بزاف خفيفة وتجي genre هشيشه. نسيت حاجة ما قلتها لكمش البنات، في la pâte زيدوا نص فنجان نتاع الزيت، هذه اكتبوها عندكم، زيدوا نص فنجان نتاع الزيت، هذا وين تفكرت بلي ما قلتها لكمش. Voilà تقسموه بالموس ولا ب la spatule يجي خفيف يهبل. البنات اللي عندهم مشكل مع الصابلي هاي لك la pâte جربوها ورجعوا لي. شوفوا البنات كيفاش يتقسم، يجي بزاف هايل، و même الطليه تجيكم طرية ما تجيكمش يابسة. سردوك ما حبش يسكت. Voilà البنات شوفوا الطليه هذيك طرية، la pâte طرية. هنا تقدروا الحشو تقدروا ديروه ganache، comme تقدروا ديروه chocolat à tartiner. صحتكم.